يا مساء الفل، أهلا وسهلا بيكوا، معاكوا نهلة فؤاد وانت بتتفرج على برنامج خلاصة في 5. حكايتنا النهاردة مستوحاة من كتاب حياة بلا خوف لستيف هارف. تعالوا نبدأ بسؤال بسيط: كم مرة كان عندك حلم، فرصة أو خطوة نفسك تاخدها لكن الخوف قالك استنى شوية؟ استنى لما تبقى جاهز، لما الظروف تتحسن، لما الناس تشجعك، لما تضمن إنك هتنجح. بس المشكلة إن كلمة استنى ممكن تسرق منك سنين. تعالوا نحكي حكاية سارة. سارة كانت عندها فكرة نفسها تنفذها من سنين. كانت كل ليلة تفتح اللابتوب وتكتب شوية أفكار، وبعدين تقفل، تعمل خطة وبعدين تأجل، تشوف الناس بدأت حاجات شبه فكرتها فتقول هم أحسن مني، أكيد عندهم خبرة أكتر. طب لو فشلت؟ وكان السؤال ده بالذات هو اللي بيوقفها كل مرة. طب لو فشلت؟ وفي يوم جالها اتصال، فرصة حقيقية. الشخص اللي كلمها قال لها احنا شايفين ان فكرتك ممكن تنجح ومستعدين نساعدك. سارة قفلت المكالمة وهي طايرة من الفرح. أخيراً الفرصة اللي كانت مستنياها وصلت. لكن بالليل بدأت الأفكار تشتغل. طب لو الموضوع فشل؟ طب لو خسرت فلوسي؟ طب لو الناس قالت إن فشل؟ طب لو بدأت وما قدرتش أكمل؟ وبعد يومين اعتذرت عن الفرصة وقالت لنفسها مش وقته، يمكن لما أبقى مستعدة أكتر. ومرت الأيام، والأيام بقت شهور، والشهور بقت سنين. وفي يوم وهي بتقلب على الموبايل شافت إعلان لشخص بيقدم نفس الفكرة تقريبا. وقفت مكانها. الفكرة نفسها اللي كانت بتكتب عنها في نوتة قديمة. الشخص بدأ وجرب وغلط وعدل ووقع وقام وكمل، وبعد فترة نجح. سارة فضلت ساكتة قدام الشاشة، مش لأنها كانت زعلانة إن حد نجح، لكن لأنها لأول مرة فهمت الحقيقة. هي ما كانتش بتخاف من الفشل، هي كانت بتخاف من احتمال إن الناس تشوفها وهي بتحاول وما تنجحش. كانت مستنية ضمان، والحياة عمرها ما بتدي ضمانات. وهنا بنوصل لفكرة مهمة جدا من كتاب حياة بلا خوف، إن الخوف مش دايما معناه إنك ماشي في الطريق الغلط. أحيانا الخوف بيكون موجود لأنك واقف على باب تغيير حقيقي. إحنا أحيانا بنتعامل مع الفشل كأنه حكم نهائي. فشلت يبقى أنا فاشل، لكن الحقيقة مختلفة. ممكن تجرب وتفشل فتعرف إيه اللي محتاج يتغير، تجرب تاني فتقرب، وتجرب مرة تالتة فتوصل. لكن لو فضلت مكانك انت ضمنت حاجة واحدة بس، إن حياتك هتفضل زي ما هي. وسارة في الآخر فهمت إن السؤال الصح مش ماذا لو فشلت، السؤال الصح ماذا لو نجحت، ماذا لو بدأت، ماذا لو الفرصة دي كانت فعلا بداية جديدة، ماذا لو اكتشفت إن أقوى مما كنت فاكرة، وماذا لو بعد 5 سنين بصيت ورايا وقلت الحمد لله إني خفت بس بدأت. وعشان كده لو عندك حلم مأجله، خطوة خايف تاخدها، مشروع نفسك تبدأ، قرار عمال تأجله، ما تستناش الخوف يختفي، ابدأ وهو موجود. لأن الشجاعة مش إنك ما تخافش، الشجاعة إنك تخاف وتتحرك. وفي النهاية افتكر الجملة دي: الخوف ممكن يمشي جنبك لكن اوعى تخليه يمشي مكانك. دي كانت حكايتنا النهاردة، ومعادنا في الحكاية الجاية مع خوف تاني ممكن يكون أخطر من الخوف من الفشل، الخوف من كلام الناس. أنا نهلة فؤاد، ودي كانت خلاصة النهاردة. استناني كل جمعة، وما تنساش تعمل لايك وتشترك وتفعل الجرس عشان تكمل معايا الرحلة. وافتكر دايما شعارنا:
أفكار مركزة في وقت محدود. أشوفكم الحلقة الجاية.